كل يوم بتيجي للبرنامج رسايل يا شيف رأفوت عايزين طريقة عمل الأسطورة. أنا عارف أمهات وآباء كتير بيستسهلوا يعملوا لأولادهم أساطير، خصوصا إنها سهلة جدا وارثينها من جدودنا وكل الأولاد بيحبوها. عشان كده جايب لكم النهاردة أسهل طريقة لعمل الأسطورة. ورقة وقلم واكتبي ورايا يا ست الكل. المكونات سهلة وبسيطة وأغلبها موجودة في كل مطبخ. كوباية تكرار، كوباية عواطف إنسانية مشتركة، شوية تنكيل، معلقة ترغيب، معلقة تخويف، شوية غموض، دين وتاريخ، وبيضة. بنبدأ نخلط المكونات. بنبدأ بالعواطف الإنسانية المشتركة، ودي ممكن تكون أي حاجة موجودة عندك. أنا هنا بستخدم الخوف، وعايز أقولك الخوف بيطلع جميل جدا وكل الناس بتحب تاكله. بنحطه في الوعاء، بنزود عليه بعدها كوباية تكرار، وبنبدأ التقليب. لو مش عايزة تلعبي على الخوف ممكن أي معاناة مشتركة، وعد بالخلاص، قوة خفية، أي حاجة تكون مشتركة بين كل البشر وكلهم مهتمين بيها. بالنسبة للتكرار مش عايزة أقولك مهمة قد إيه في الأسطورة. التكرار ثم التكرار ثم التكرار، من غيره الطبخة كلها ممكن تبوظ مننا. القصة لما تتكرر كتير وتحاصر الشخص من طفولته بيكون صعب جدا ما يصدقهاش. وعلى رأي أجدادنا زمان، الزن على الودان أمر من السحر. بعد كده بنكسر عليهم بيضة وبنكمل تقليب. واحدة تقول لي المكونات دي كلها سهلة وموجودة في كل حتة، لكن البيض مش دايما متوفر. هقولك ما تقلقيش يا ست الكل، انزلي في أي حتة من حواليكي وهتلاقي البيض مال الدنيا. كان يا مكان في سالف العصر والأوان، كان البشر من الرجال عايشين في سعادة وسلام وراحة بال، بعد ما خلقهم الإله بروميثيوس من الطين عشان يعيشوا بدون مرض، بدون مجاعات، بدون موت وحروب وأهوال. ومن حبه فيهم راح بروميثيوس لآلهة الأوليمب ومارس الاحتيال، سرق منهم سرهم العظيم، سر النار، وعلموا للبشر المساكين، فأصبحوا قادرين بيه على صناعة الحضارة وصناعة المحال. بامتلاكهم للسر المحرم، سر النار، صاروا أقوى المخلوقات كلها وبقوا أسياد الكوكب. عملة بروميثيوس أغضبت مين بقى؟ كبير الآلهة، الإله زيوس نفسه. فقرر زيوس معاقبة البشر ومعاقبة بروميثيوس كمان على عملته المنيلة. فأمر زيوس بربط بروميثيوس بسلاسل في صخرة، وأمر نسر يجي ينهش كبده كل يوم عشان بعدها يتجدد كبده ويجي النسر تاني يوم ينهشه، وهكذا وهكذا. ولولا جه هرقل في الأخير وقتل النسر كان هيفضل في عذاب أبدي ملوش نهاية. أما البشر المساكين بقى فكان عقابهم ما يقلش قسوة. أمر زيوس بخلق كائن شبههم يعيش وسطيهم ويحبوه، لكن في نفس الوقت ليه صفات ما يقدروش يستحملوها، وهتكون هي دي اللعنة والعقاب ليهم لمعرفتهم سر النار الخاص بالآلهة. ومن هنا تم خلق بندورة، أول امرأة في التاريخ، امرأة فائقة الجمال مليئة بالدلال، ولكنها مليئة برضو بالغيرة والفضول. وخلق معاها صندوق مقفول، ولو فتحته هيتملي العالم بالشرور ويشوفوا البشر ما لم يخطر ليهم على بال. فضول بندورة دفعها لفتح الصندوق عشان تخرج منه الأمراض والحروب والمجاعات والألم والموت وكل الأهوال. خافت بندورة وقفلت الصندوق بسرعة، بس للأسف كان تو ليت. قفلته بعد ما خرجت منه كل الشرور للعالم، لكن حاجة واحدة بس فضلت جوه الصندوق وهي الأمل. وتوتة توتة خلصت الحدوتة. حلوة ولا ملتوتة؟ ممكن تشوفها حلوة ولذيذة، وممكن تشوفها قصة أسطورية بامتياز ومليانة خرافات ساذجة، لكن المؤكد إنك لما تسمعها مش هتفتكر أبداً إنها قصة حصلت فعلاً في الماضي. والحالة الوحيدة اللي ربما تصدق فيها إن دي قصة حقيقية هي لو كنت مواطن يوناني بسيط عايش في القرن السادس ولا السابع قبل الميلاد، لما كانت أسطورة بندورة زيها زي كتير من أساطير العالم القديم والجديد كانت منتشرة جداً، وبتحاول تجاوب على سؤالين حيروا البشر عبر التاريخ: إحنا جينا منين؟ وليه العالم مليان ألم وشر وجوع وحروب؟ لكن مع محاولة إجابة أسئلة وجودية زي دي يظهر سؤال ما يقلش أهمية عند علماء الأنثروبولوجيا، وهو ليه كل ثقافة وحضارة نعرفها في أي عصر وتحت أي ظروف، بما فيها عصرنا الحالي عصر العلم، مليانة بالقصص الخرافية والحكايات الخيالية والأساطير. إن الدهة دي يا جوني جنية عايشة جوا الترع، ساعات بتطلع من جحرها بتروح هناك. عارف السقية القديمة فين؟ بتروح هناك بعد نص الليل
وتعيط على اللي قاعد، واللي يسمعها يتول، تاخذوا معاها الترعة ويبقى خدامها، يبقى سليف. في كتابه نيكسس بيطرح المفكر والمؤرخ المعروف يوفال نوح هراري فكرة مثيرة جدا، وهي إننا كبشر قدرنا نحكم العالم ونبني حضارة عظيمة ونتسيد على باقي الكائنات كلها لسبب واحد بس، وهو إن من وسط كل الكائنات البشر هم الكائنات الوحيدة اللي بتقدر تتعاون مع بعض بأعداد ضخمة جدا بكفاءة عالية ومرونة شديدة في نفس الوقت. وده بيميزنا عن النحل مثلا اللي بيقدر يتعاون بأعداد ضخمة لكن بدون مرونة زينا، وبيميزنا برضو عن الشمبانزي اللي بيقدر يتعاون بمرونة نسبية لكن بس مع أعداد محدودة من أفراد القبيلة بتاعته. وبحسب هراري واحد من أهم العوامل اللي بتقدر تربط ملايين البشر ببعض وتحسسهم بالقرب وتخليهم يقدروا يثقوا في بعض ويتعاونوا على إنجاز هدف مشترك بدون حتى ما يكونوا يعرفوا بعض هو قدرتهم على الخيال المشترك وتصور أمور ربما ملهاش وجود في الواقع. وأهم طريقة لمشاركة الخيال ده وانتشاره هو القدرة على حكي القصة. تعرف قصة أغلى بيتزا في التاريخ واللي كلفت صاحبها بحساب النهاردة أكتر من $500 مليار؟ تعال أحكي لك. يوم 22/5/2010 تمت أول عملية شراء معروفة باستخدام العملة المشفرة البيتكوين، لما واحد اسمه لازلو هينيتش اشترى عدد 2 بيتزا ودفع فيهم 10,000 بيتكوين، وده كان يسوى وقتها حوالي $40. وبعد 15 سنة في مايو 2025 ال10,000 بيتكوين بقوا يسووا أكتر من $1 مليار وبقوا يقدروا يشتروا أكتر من 72 مليون بيتزا. البيتزا بين 2010 و2025 لو اتعملت بنفس الطريقة هتفضل هي بنفس القيمة الغذائية وعدد السعرات الحرارية، لكن اللي اتغير هو القصة اللي الناس صدقتها عن البيتكوين وقدرت ترفع قيمته من كام سنت في 2010 لأكتر من $108,000 في 2025. ولو بكرة الناس بطلت تصدق إن البيتكوين ليه قيمة حقيقية هينهار سعره وممكن يتلاشى من الوجود، زي بندورا وبروميثيوس وزيوس اللي اتلاشوا من الوجود في اللحظة اللي الناس بطلت تصدق فيها وجودهم. وده اللي بيسميه هراري الإيماجيند رياليتي أو الواقع المتخيل، وده مختلف تماماً عن الأوبجكتيف رياليتي أو الواقع الموضوعي اللي بيشمل كل الحاجات الموجودة في الحياة واللي وجودها واستمرارها مش مرهون بإدراكك وتصديقك ليها من عدم. يعني لو صدقت إن الأرض كروية أو مسطحة، أو حتى لو صدقت إن مفيش أرض خالص، كل ده مش هيغير أي حاجة في شكل الأرض وطبيعتها، وحقيقة وجودها مش مرهونة أبداً بإيمانك من عدم. بعد ما بنخلط المكونات كويس بنزود معلقة تنكيل وبنحط بعدها شوية تخويف، ودول مهمين جدا علشان الخلطة ما تفرولش مننا. هتقولي تخويف مين والتنكيل بمين؟ هقولك اللي ما يقتنعش بالأسطورة طبعا، وده مهم جدا لحمايتها وضمان استمرارها. بنزود بعدها شوية غموض وده مهم جدا عشان يحافظ على قوام الخلطة انسيابي وما تحجرش مني. خلي دايما في شوية غموض ومرونة في التأويل، وسيبي دايما مجال لإعادة التفسير، وده هيضمن لك إن الأسطورة تفضل معاكي وقت طويل جدا وما تبصش بسرعة. ودي طريقة متجربة من زمان على فكرة. شوية ترغيب للي يصدق الأسطورة بتاعتك بقى، يا سلام، هيخلي طعمها جميل جدا وهيخلي كل أولادك يحبوها. لو فكرت في تسمية الواقع المتخيل هتلاقي إنها تبان تسمية متناقضة، منين واقع ومنين خيالي؟ الاتنين يبانوا عكس بعض. لكن التناقض ده بيشرح بالظبط ايه هي الايماجيند رياليتي، وده لانها قصص او مفاهيم البشر بيصدقوها ويامنوا بيها، وايمانهم ده هو اللي بيديها قوه وتاثير كانها حقيقيه وموجوده، لكن وجودها مكانه بس في اذهان الناس واستمرارها مرهون بتصديقهم ليها. We humans control the world because we live in a dual reality. All other animals live in an objective reality. Their reality consists of objective entities like rivers and trees and lions and elephants. We humans, we also live in an objective reality. In our world too, there are rivers and trees and lions and elephants. But over the centuries, we have constructed on top of this objective reality a second layer of fictional reality. A reality made of fictional entities, like nations, like gods, like money, like corporations. And what is amazing, that as history unfolded, this
fictional reality became more and more powerful, so that today the most powerful forces in the world are these fictional entities. مين من الأطفال ما عندوش فانتازيا واخدة جزء من عقله؟ ومين فينا أيام المدرسة ما أخدش حتت من المنهج وعمل منها قصة عشان يعرف يحفظها ويفتكرها؟ طب مين فينا ما بيحبش لمة الأصحاب وحكاوي القهاوي وقصص الليل حوالين النار اللي طقطقتها بتعزف أحلى موسيقى تصويرية؟ ارتباطنا العجيب بالقصة ده من أيام الطفولة بيقول لنا إن مخنا متشكل ومعجون بحب القصص، ودي الطريقة اللي بنقدر نفهم بيها العالم، وده اللي بيربطنا ببعض عبر التاريخ، من أول الحكايات الشفهية قبل اختراع الكتابة لغاية الروايات والأفلام ال3D، ومن أول الأساطير القديمة لغاية نظريات المؤامرة الحديثة عن مجلس إدارة العالم والإلوميناتي والماسونية السرية، مرورا حتى بالأدب الديني ذات نفسه، كله بيشترك في حاجة واحدة، إنه بيحكي قصة. والتاريخ بيعلمنا إن قوة القصة مش بس في قدرتها على التسلل لخيال الناس والتعشيش جواه وتصديقهم ليها، لكن برضه في قدرتها على الخروج منه وتحريك الجماهير والتأثير في واقعه، بل تشكيله أحيانا سواء بصورة إيجابية أو سلبية جدا ومميتة. فزي ما بتقدر القصة تجمع البشر، بتقدر برضه تفرقهم، والتأثير ده بيتجلى في لحظات كتير في التاريخ. يمكن من أبرز أمثلتها في القرن العشرين لحظة التفاف الجماهير النازية حوالين قصة صدقوها وأمنوا بيها من أعماق قلوبهم، وكلنا النهاردة عارفين كان تأثيرها إيه على العالم كله. لكن الغريب إن ما أعتقدش أبداً إن المؤمنين بالقصة دي وقتها كانوا شايفين كم الألغام اللي فيها. بعد الأسطورة ما بتستوي بنبدأ بقى مرحلة الحشو والتزويق. بنبدأ بفرش طبقة دين أو تاريخ، وده بيخلي طعمها فيه أصالة كده وبتبقى شكلها حلو قوي. بالنسبة للتزويق بقى اطلقي العنان لخيالك هنا. ممكن تستخدمي شوية قلب مفاهيم، يعني التحقير نسميه تكريم، والظلم نسميه عدل، القمع نسميه حرية، وحاجات زي كده على ذوقك بقى. الحاجات دي بتخلي الأسطورة شكلها جميل جدا لما تقدميها لضيوفك. ولو بتعمليها لأولادك يا سلام بقى لو تضيفي حيوان ولا طائر ولا كائن خرافي في أحداث القصة عشان يتفاعلوا مع أبطالها. لو عندك كائن هايبريد ممكن برضو نضيفه، بيبقى تحفة. طائر بيتكلم بقى، حيوان بيطير، أي ميكس في رغيف واديله، ودي أضمن لك هتخلي كل الأطفال يعشقوا الأكلة ويكبروا وهم لسه بيحبوها. ولأن القصة اللي بنشوف من خلالها العالم والسردية اللي بنتبناها تمتلك قوة هائلة، مهم جدا في حياة الشعوب والأشخاص إننا نقف وقفة ونراجع القصة المحورية اللي بنصدق فيها. راجع القصص اللي اتعلمتها من صغرك وأحداثها احتلت خيالك وذكرياتك كما لو إنك عشتها بالفعل، رغم إن ده ما حصلش، لأن القصة اللي بتتبناها قادرة تكتب قصتك، وقادرة تخلي حياتك وحياة اللي حواليك أفضل، وقادرة برضه تحولها لجحيم. اتأمل في حياة البلاد والشعوب من حواليك وهتلاقي إن نجاحهم أو فشلهم، رفاهيتهم أو معاناتهم، سلامهم أو حروبهم معتمد بصورة كبيرة على القصة اللي بيشوفوا من خلالها العالم والسردية اللي مصدقينها. وبكده تبقى الأسطورة بتاعتنا جاهزة للتقديم، وعشان الناس ما بتحبش كلمة أسطورة ممكن نسميها بعبوع النفوس. بألف هنا وشفا.